غادي يضربوك، غير يطلقوا عليك هاد الخزينة هادي، شتيها قداش عامر. Right now, a crippling cyber attack has La planète découvre un virus de destruction massive. The ransomware known as La WannaCry. Le planète logiciel اللي de حنا rançon WannaCry. La plus grosse cyberattaque de toute l'histoire. L'attaque du logiciel de rançon s'étend au monde entier. تشد التليفون في يدك، ما غاديش يبقى حتى يخدم ليك، لو يطفيوها لك ولا تطفيوها في يدك، يطفيوها لك. علاش؟ حتى انت مستهلك بحالك ايتها الناس، ما عندك حتى شي حاجة ولا شي دولة تتصنع، ولا راه فرنسا دولة صناعية. ما عرفتش كنت تضحك في ال commentaire، قال لك فرنسا حتى المواطنين ديالها تيبريكوليو وتيبدعوا تينتجوا، واخا يكون طبيب ولا يكون مهندس في شي حاجة كاع ما كاينه، عنده واحد l'atelier في الدار يجي يجي مرة مرة في شي حاجه. وما الاغلبية تاع التقنيين هنا تيهضروا تيحنقزوا، حتى بوجي تاع الموتور ما يعرف يبدلو، رويضه السكر ما يعرف يبدلها، وتيهضر بنادم تكنولوجي. انت ما تدير حتى حاجه. كملوا.